فإنه وارث النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم كان مبينا بقوله وفعله، فذلك الوارث لا بد أن يقوم مقام المورث، وإلا لم يكن وارثا على الحقيقة، فهو يكره أن تطبع شخصية العالم أو المتصدر للتوجيه والإصلاح والنصح، أن يكون متميزا بشخصية مزدوجة، شخصية لتفرق بين القول والعمل. فهو يقول هكذا: إن المنتصب للناس في بيان الدين منتصب لهم بقوله وفعله، فإنه وارث النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم كان مبينا بقوله وفعله، فذلك الوارث لا بد أن يقوم مقام المورث، وإلا لم يكن وارثا على الحقيقة، بل هو مدعي، يولي مدعي فقط. فالطبيب يواصل: إذا أخبر أن هذا المتناول سم فلا تقربه، ثم أخذ في تناوله دونك، أو أمرك بأكل طعام أو دواء بعلة بك ومثلها به، فلم يستعمله مع احتياجه إليه، دل هذا كله على خلل في الإخبار أو في فهم الخبر، فلم تطمئن النفس إليه. وقد قال تعالى: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. هذا يجلي لنا هذه السمة من السمات اللي طبعت بها شخصية الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى، وهو شدة التمسك بالحق قولا وفعلا، لأنه فهم من الإسلام أن المنتصب للناس في بيان الدين ينبغي أن يكون على مسلك رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الحق بقوله وبفعله. وفي نص آخر يدعو إلى التمسك بالكتاب والسنة فيقول يعني شوف من الخصائص اللي تطبع شخصية الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى أيضا، أنه كان شديد الدعوة إلى التمسك بالكتاب والسنة، وأنهما مصدر الهدى الذي أرشد إليه الحق سبحانه وتعالى. فيقول: إن العاقد عليهما بكلتا يديه، هذا يقول: إن العاقد عليهما يعني على الكتاب والسنة بكلتا يديه مستمسك بالعروة الوثقى، محصل لكلمتي الخير دنيا وأخرى، وما سواهما فأحلام وخيالات وأوهام. يعني المتمسك بغير الكتاب والسنة مهما تكون يعني قوة الأفكار هذه وكذا ونضجها وتقدمها وكذا، إلا أنه لا يعدو أن يكون متمسكا بالأحلام والخيالات والأوهام. ولذلك يؤكد ما دعا إليه القرآن الكريم: واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا، وما أكد وما نبه إليه النبي عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما إن اعتصمتم به فلن تضلوا بعد أبدا. ولا يتردد الشاطبي أحيانا أن يصف أخلاقه ويرفع نفسه إلى محاكاة السلف الصالح، فيذكر يقول: ثم أطلب نفسي بالمشي مع الجماعة التي سماها رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسواد الأعظم، وهو يقول الوصف الذي كان عليه هو وأصحابه صلى الله عليه وسلم. ثم من الملامح التي تبدو على شخصية الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى من خلال كلماته أنه كان يكره التعالم والتعنت والاعتراض والجدل. يعني من السمات اللي تربى عليها في طلبه للعلم، في مجالسته للمشايخ، في سيره في طريق التعلم، كان يكره التعالم، وكان يكره التعنت، وكان يكره الاعتراض، وكان يكره الجدل. ويذكر أنه رأى أحد شيوخه في النوم فسأله النصيحة. هو يذكر على نفسه أنه شاف واحد من المشايخ تاعه في النوم وسأله أن ينصحه، فقال الشاطبي رحمه الله تعالى حكاية عن هذا: إن هذا الشيخ أوصاني ألا أعترض على أحد. إن هذا الشيخ أوصاني ألا أعترض على أحد. المقصود في الاعتراض في المنهج تاع التعلم، ما نقصدوش الاعتراض المطلق، ولكن لا، هو يقصد هنا أنه من الطرق التي يتحقق بها طالب العلم للوصول إلى حقيقة أو إلى حظ من العلم ألا يعترض على معلمه. ولذلك هو يقول في كتاب الاجتهاد في موضع آخر: ترك الاعتراض على الكبراء محمود، كان المعترض فيه مما يفهم أو لا يفهم. ويشرح الكلام هذا بتدليل من القرآن الكريم ومن سنة النبي عليه الصلاة والسلام. فهو هنا
كان يكره أن يتعالم الرجل قبل وقت ذلك قبل الوقت، أو أن يكون شديد التعنت في درك مسائل العلم، أو يكون شديد الاعتراض والجدل، لأن هذا الطريق لا يصل به إلى نيل شيء من العلم. وهناك نص آخر يكشف عن جوانب مهمة في حياته العلمية وعلاقاته بالناس. فالنص وإن كان نصحا يتوجه به الشاطبي لبعض خلصائه في رسالة يبعث بها إليه، إلا أنه يعكس بوضوح شخصية الشاطبي والجوانب التي قدمنا ذكرها. فهو يقول لمن أرسل إليه يستنصحه. واحد من الناس أرسل إلى الإمام الشاطبي طالبا منه النصيحة. شو يقول له الإمام الشاطبي؟ يعني من خلال النصيحة هذه أيضا نعرف بعض الملامح اللي تميز الشخصية. يقول الإمام الشاطبي للمستنصح: فإذا كان وجه الصواب لائحا فاعمل به فيما استطعت. يعني في مسألة من المسائل، في موقف من المواقف، في رأي من الآراء، يوجه يقول له: فإذا كان وجه الصواب لك لائحا فاعمل به فيما استطعت. فمن جاءك مسترشدا فعلمه مما علمك الله، ومن جاءك مستشكرا لأمر وعرفت من مخائله الصدق فأرشده لما عندك من الصواب، أو قل لا أعلم. ومن جاءك متعنتا فأعره الأذن الصماء، واسأل ربك اللطيف الجميل. ومن أتاك يخبرك بما فيك فاعلم أنه في الغالب نمام، ينم عليك كما ينم لك، فلا تثق به ولا تتلقف كلام الناس، فإنه مما يوقع العداوة والبغضاء بين المؤمنين. ومن خطأ صوابك فكله إلى الله تعالى. يعني كثير ما تلقى الناس تسعى في طريق الخير بما أوتوا من جهود ومن صدق ومن كذا، ويجيو ناس آخرين يثبطوا ويعوقوا كذا بمختلف. قالوا: ومن خطأ صوابك فكله إلى الله تعالى. وكل من عاملك بشر فعامله بخير، ومن قطعك فصله، ولا ترى أن ظهور حجة من يخاصمك نعمة عليهم، بل هو استدراج والعياذ بالله تعالى. إذا كان الشخص متشبثا بالحق ورأى المعارضة والمناوئة للحق قد ظهرت حجته، فالإنسان لا يغتر، وليعلم بأن هذا من استدراج الله سبحانه وتعالى لهؤلاء الضالين. كذلك من بين يعني النصوص التي تبين هذه الخصائص التي يتميز بها الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى، يعني تأكيد على المعنى اللي سبقت الإشارة إليه من خلال بعض الكلمات نتاعو، على أن المعرفة والأخلاق يكونان وحدة في شخصية الذات العارفة. يعني عند الإمام الشاطبي هذه نقطة مركزية محورية في شخصية الإنسان. إذا كان العلم لا يقترن بالعمل فلا معنى له في شخصية الإنسان ولا معنى له في قيمة الإنسان. ولذلك يوضح الفكرة هذه مليح ويقول: من كان منهم، وهو يتحدث عن العلماء، من كان منهم في أقواله وأفعاله وأحواله على مقتضى فتواه فهو متصف بأوصاف العلم. من كان منهم في أقواله وأفعاله وأحواله على مقتضى فتواه فهو متصف بأوصاف العلم، قائم معه مقام الامتثال التام، حتى إذا أحببت الاقتداء به من غير سؤال أغناك عن السؤال في كثير من الأعمال. يعني المفتي والعالم والإمام والموجه والمصلح والناصح والمرشد وكذا، هذا قال الإمام الشاطبي في كثير من الأحيان إذا كان صادق ما تكلفش نفسك تروح تسأله على هذه وهذه، واش يدير هذاك هو الحق، هذاك هو الدين. يعني الحكم الشرعي متمثل في حركاته في سلوكاته، ولذلك يغني عن السؤال حاله، يغنيك عن السؤال حاله كما يقول في مواضع أخرى. أما الإنسان اللي يفتي ولا يوجه بالكلام فقط وهو في جهة أخرى، فهذا يخرج الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى من دائرة العلم والعلماء. قلنا أيضا من أخلاقه رحمه الله تعالى أنه كان يكره التكلف والتعسف، ويميل إلى السماحة واليسر في التوجيه تاعو في حركته بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. نقل عنه تلميذه ابن مرزوق الحفيد أنه كان يقول رحمه الله تعالى: تدقيق الأمور غير مطلوب شرعا لأنه تكلف. يعني مرات الإنسان يتعمق ويتكلف ويتنطع في بعض الأمور التي لا تلائم المقصود. قال: تدقيق الأمور غير مطلوب
غير مطلوب شرعا لأنه تكلف وتنطع. ومن تعسف وطلب المحتملات والغلبة بالمشكلات، يعني قال كاين الناس يتكلف في مسائل العلم كما هكذا حتى يروح للاحتمالات هذيك اللي ما عندهاش حقيقة في الواقع، ولا يولع بالغلبة بالمشكلات. وكانت عندهم التنافس هذا بين العلماء، الوقت اللي كان عندهم وقت كبير وكذا، وانكباب الناس عن العلم حتى صاروا يفرعوا فيه ويتغالبوا ويتجادلوا ويتناظروا بالمسائل تاع العلم هذه ومشكلات العلم كذا. قال: وأعرض عن الواضحات فيخاف عليه التشبه بمن ذمه الله تعالى بقوله: فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. يعني جعل التنطع في هذه المشكلات والتكلف فيها والتعمق من اتباع المتشابهات، وذلك الزيغ الذي نص عليه الله سبحانه وتعالى في كتابه. والرجل وإن كان شديدا على أهل البدع مبغضا لهم قاسيا في معاملتهم، إلا أن ذلك لا يدل على حقيقة نفسه، وإنما هو موقف خاص أملاه فساد العصر وفساد الدين بكثرة ما ابتدع فيه. فالشاطبي رحمه الله كان طيب القلب رقيق النفس إنساني النزعة إلى حد بعيد، يكشف عن هذه الطباع ما كان يصرح به من أنه لا يجوز للمرء أن يضمر الكيد والشر لأحد، فيقول: بل يعتقد لهم الخير ويعرفهم بأحسن الأوصاف التي اتصفوا بها ولو بمجرد الإسلام. شوف فكرة الإمام الشاطبي. لأن كثير من الناس يقرأوا الاعتصام يقولوا باللي الشخص كان عنده حقد على الناس وكان عنده كذا وكان ما كانش كما هكذا، بل شوف الكلام تاعو. قال حتى على المناوئين وعلى الناس اللي في مسلك آخر، قال: يعتقد لهم الخير ويعرفهم بأحسن الأوصاف التي اتصفوا بها ولو بمجرد الإسلام، باش يجذب الميل تاع القلوب تاعهم إليه، ويعظهم ويحتقر نفسه بالنسبة إليهم، بل لا يقتصر في هذا على جنس الإنسان، ولكن تدخل عليه الشفقة على الحيوانات كلها حتى لا يعاملها إلا بالتي هي أحسن. إذن فهذه جملة الأخلاق التي اتصف بها الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى. نمشي بعد هذا إلى أيضا موضع آخر يذكر فيه المؤلف رحمه الله تعالى بعض ما كان يميز هذا الرجل أيضا من خلال ما اتسم به في أخلاقه وطباعه، حيث كان يعني شوف كان رحمه الله تعالى شديد اليقين والثبات على الحق. كان رحمه الله تعالى مستيقنا بصدق الطريق الذي يسلكه، وأنه وحده الذي يوصل إلى أعظم غاية يتمناها الناس في السعادة عند الله سبحانه وتعالى. فقد كتب إليه بعض الدعاة متذمرا من انصراف الناس عنه، يأمره هو بعد كتب إلى بعض الدعاة الذي تذمر من انصراف الناس عنه، يعني بعض الناس عافر في الطريق هذه ومن بعد تعب فأراد أن ينصرف حبس، فكتب إليه الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى. شوف كان يواجه في حملة كبيرة بعض الباحثين والمفكرين المعاصرين يشبه الزمن اللي كان يتحرك فيه الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى، البيئة نتاعو تشبه إلى حد بعيد البيئة تاع جمعية العلماء المسلمين الجزائريين في بداياتها. يعني كانت المنطقة اللي كان عايش فيها البيئة هذه كانت تعج بالمعارضين باسم الدين، أصحاب الانحراف هذا تاع في العقائد وفي الأحكام وفي السنن وفي كذا. ومع ذلك كان رحمه الله تعالى شديد المقاومة لهم وشديد الثبات على طريقه، بل كان ينصح غيره فيقول: يجب علينا أن نتأدب. هذا ينصح في الإنسان اللي يحب يتعب. يجب علينا أن نتأدب بما أدب الله به نبيه صلى الله عليه وسلم، وذلك أن نثبت على الحق إذا تعين علينا، وليس علينا أن نأخذ بمجامع الخلق إليه. شوف شي نصح يقول له: ليس علينا من الناحية الشرعية، ليس علينا أن نأخذ بمجامع الخلق إلى الله عز وجل. ما قالكش تجيب لي الناس أهديهم أنت وتجيبهم للهداية، ليس علينا أن نأخذ بمجامع الخلق إليه، إذ ليس ذلك إلينا، بل الله وحده هو الهادي والمضل. وقد قال ربنا سبحانه:
إنما أنت